السلام عليكم. شوفوا بعربيه تاعرابت، 99.99% ديال الناس اللي كندوي معاهم والناس اللي كيكتبوا ليا كل شيء عنده امل واحد، انه يكون خطاب ملكي هو اللي غتعطى فيه الحلول. الشيء دابا ياك وقفات، ما نقدرش نقول تعابير واحدة اخرى اللي كنعبروا بهم على ان الحالة صافي مشات. ملي كيولي الشعب كامل كيتسنى ان صاحب جلاله الله ينصرو يخرج يدوي باش كلشي يتقاد، هذا كيعني بانه حتى شي قمقوم في المغرب ما خاصو يعاود يحل فمو من هنا لقدام ويكذب على عباد الله في الانتخابات ويعطي الوعود الكاذبة ويشري الاصوات وما يخلي ما يدير باش في الاخر يطلع على ظهر الشعب. وقت الازمة ملي كنحتاجوا ناس اللي يخرجوا يتواصلوا يحضروا ما كنلقاو حتى شي حد. هو اصلا عندنا مشكل كبير ديال التواصل في المغرب. عرفتي واحد النوع ديال الناس، انا ما نقول لكمش سكتوا، انا نقول لكم غير قبل ما تهضروا عرفوا راسكم اش كتقولوا، وقبل ما تحلوا شوفوا واش كتعرفوا تحلوا. واللي مشهور ولا معروف وبغى يدير شي تصويره ولا بغى يدير شي message ولا بغى يكتب شي حاجة، يعيط الناس اللي كيخدموا في التواصل ولا يتشاور مع شي واحد بعقلو في عائلته، لان راه كتجي ديرها هكا كتصدق مهيج عباد الله. المطالب معروفة، الغرض كاين بزاف ديال الحوايج. راه شحال بودكاست قلتها، راه بنادم كيتزاد في مدن مغربية خاسر بواحد جوج ثلاثة حتى 10. شوفوا شنو نايض دابا. هادشي ما تقول لياش غير بسبب الاعتقالات، بنادم راه حاقد من شحال هادي وهز في قلبه، وما كاينش اللي كيجي كيطمئنو ولا يعطيه امل ولا يوجهو. واحد كتلقى باه ما عندوش ومو ما عندهاش، والضغط ديال العائلة وال système scolaire يعني النظام المدرسي ما معاونوش، وما كاين لا اخصائيين نفسيين في المدارس، وكيشوف الا مرض ما عنده كيدير يداوى، وبنادم كيعطيه ال négatif ملي كيجلس هو كيسمع السلبي السلبي السلبي، bien sûr واحد النهار غادي يتفرقع. ما كاينلاش نتهموا هاد الدراري دابا ديال جيل زاد بانهم داروا شي حاجة اللي اجوا بها الصراع، ولا حقا حيت نهار الاثنين تدخلات الشرطة، واخا كان غلط كبير ما كانش خاصهم يقيسوا حتى شي واحد، ولكن غير ما تقولولياش بانه ولا تدخلات الشرطة راه هادشي كامل غينوض. بنادم هز في قلبه، واخا هز في قلبه باقي عندنا امل. الامل الوحيد اللي كاين كلشي كيتسنى. شعبية العزيز واش غيتقال موراه من غير هادشي؟ حتى شي واحد هنا في المغرب ما عنده تاثير يقدر يقول به انا كنقول ولا كنطمئن ولا عندي كلمة ولا عندي مصداقية مني انا وجبد. والله يدير لي فيها الخير.